وين تزابيو تلقاو اخبار، وين تدوروا يحكوا على واش صار. راهي جاتكم chaîne تاع les jeunes، فيها فن، موسيقى وبرامج بزاف كبار. اول قناة من هذا النوع في الجزائر، الشروق plus تاع les jeunes. غير القصرة والضحك، زيد ال suspense اللي يشد نفاس، فيها حكاية مجتمع وتجارب اللي تجمع، تجيب لك الفرجة والبهجة باش تتمتع وتستمتع. I am American. أنا أمريكان. أمريكان امتياز. حصص موسيقية وغنائية يومية وأسبوعية. هذا وهذا عمري وجدت برومي، تقسم بالله ما نسمح فيك جامي. سميتك عمري يا سميتك ماما. موسيقية وغنائية يومية وأسبوعية. هذا وهذا عمري وجدت برومي، تقسم بالله ما نسمح فيك جامي. سميتك عمري يا سميتك ماما. الشروق plus، أول قناة شبابية. برامج ترفيهية خفيفة وظريفة باش تجوزوا سهراتكم. مرحبا بكم سي بنتك بنتك بنتك. Tout ce qui me reste. هذه هي حاجة اللي بغات. حكايات اجتماعية تعيشكم واقعكم وتحسسكم في مجتمعكم. كيفاش ما تحبوش نولي لهذا النوع وهذه النوعية تاع الحصص. أفلام جزائرية وعالمية اللي تشدكم وتلمكم. موسيقى وغناء تاع لهيه وتاع هنا. برامج للدراري صغار وانتوما الكبار، pour les jeunes et les moins jeunes. الشروق plus.